هيدا الفيديو لحبيبي المستقبلي. عندي طلب صغير، بس نتزوج، بس بدي حماتي تكون راضية. شو عم تزبطيها هلا؟ طاروا العرسان. انت ولا كلمة. حماتي قبلي بالبيت، هي بترتاح وانا بعمل كل شي، جلي، كوي، غسيل، تمسيح، انا بايدي بنظف الحمام. حماتي بتوعى الصبح قهوتها جاهزة، ترويقة بلدية، بقطفهم بايدي، بتروح تعمل صبحياتها وبترجع بيكون الاكل جاهز. ليه انت بتعرفي تطبخي؟ انا ورق عنب، كبة، مقلوبة، كله من كتاب وصفات حماتي. طيب واهلك؟ اهلي ما ضروري يزورونا، نحن بنروح منشق عليهم. ها هاي ماما. الو يا مامي، امتى بدنا نفرح فيكي؟ يلا ماما قريبا.